يا صباح الخير، صباح الخير guys، شلونكم؟ تصدقون وتآمنون بالله أنا توي قعدت من النوم؟ نمت من الساعة 6 العصر، هسه قعدت من النوم ساعة، يعني قبل نص ساعة، 2:30 بالليل قعدت. رحت guys سويت حجامة، وراها مو بس سويت حجامة، سويت حجامة وسويت ال acupuncture، الأبر الصينية. أنا بعد متعودة أسويها، ما عندي الحمد لله وجع ولا عندي شي، بس أنا أسويها، يعني بها فوايد كثير، وأنا ما قاعدة أشرح لكم الفوايد وشنو دار حوالي، ما أعرف. المهم ما أبي هذا. لك بيكم وناسة، بيكم طرفت، بيكم وناسة، تك تك. اليوم خميس، يوم خميس حلو اليوم. خلاص، يوم الخميس الونيس، يوم الخميس الحبيب، اليوم الخميس، وحتى من اسمه خميس، خ ام يس، خميس. أول شي صباح النور. الكلام مالتك حيل حلو، وكلام يعني ما أدري، حسيت إنه طالع من القلب، بس إن شاء الله تلقاه الزوجة اللي تريحك واللي تكون يلا ما يخالف نفس مواصفاتي، نفسي أنا بس مو بانا، يعني تكون زوجة أنت تلقاها، وإن شاء الله تتفاهمون تعيشون عيشة سعيدة. حلو كلامك وحبيت كلامك، بس يعني أنا ما أفكر بالزواج. تعودوا guys، لا تجبرون أي أحد على البقاء وياكم. يعني يوم الإنسان يحكي و okay، لحظة اختفى، اختفى، خلاص، هذه رغبته، هذه رغبته انه هو يختفي، هو ما يريد يكون هاي الفترة موجود. انطيه مساحته، خليه. لا تظلوا تفكرون ها خاف بي شي، ها خاف بيها شي، ها مدري شنو، ها مدري شنو. الشي المو زين يبين على طول إذا الإنسان صار بيه شي مو زين، بس إذا الإنسان موجود وقاعد يتفرج okay، وهو أو هي ما تريد تتكلم، ما في شي يجبر بالحياة، كل شي بالمراضات، ما في شي جبر، ما في شي غصب. فلا لا تقولون لأحد انت ليش مو وياي، انت ليش ما تسأل، انت ليش بعيد، انت ليش بعيدة، انت ليش ما تسألين. لا تعاتبون، لا، لأن الشخص هو اختار هذا الشي، انت ليش تعاتبه؟ ليش تعاتبه؟ ليش تضغط على حريته؟ خلاص، يبقى لك انت الأمر بيدك. هل يوم يرجع هذا الشخص بعد اختفائه أو هي ترجع، هل أنت تستمر وياهم أو ما تستمر؟ هل أنت تقبلها على نفسك أو ما تقبلها على نفسك؟ هل أنت okay بالنسبة إلك أو خلاص هذا out؟ هو اختار هذا الشي، بس يوم يرجع ما يرجع بكيفه، لا. بس لا تلحون، ها وليش ما خابرت، ها ليش ما حكيت، ها ليش ما قلت، ها خلاص. اللي راد يبتعد الله وياه، إذا الباب ما يسع نفتح له الباب، أعرض له، نعرض له الباب حتى يروح. هو يريد يروح، ليش انت باقي لازق بيه؟ خلاص خليه يروح. الخير guys، شلونكم؟ اخباركم؟ انا نمت وقعدت هسه وقلت بسرعه بسرعه خليني اروح الحق على الريوق، جوعانه. انا نمت اصلا جوعانه وقعدت يوم الشموسه طالعه، لبست العبايه على البيجامه. اسهل طريقه، اسهل طريقه انه البس العبايه. اريد اسولف بس اجا احد راح يقعد وراي.